واخد بالك ان اللي ليفربول بيعمله مع محمد صلاح دلوقتي في الوداعيه بتاعته تقريبا ما اتعملش لولا لاعب قبله. يعني النهارده لو ما تعرفش ليفربول نزلت الفيديو التاني الوداعي لمحمد صلاح، والفيديو جمع تقريبا بين كل لاعبين الجيل الذهبي بتاع يورجن كلوب، بالاضافه كمان لاسطورتين النادي عبر التاريخ اذا كان ستيفن جيرارد او اريان راش. لو بدأنا بكلام الأساطير فستيفن جيرارد حرفيا اتغنى بمحمد صلاح. ستيفن جيرارد قال لك على أيامي كان في لاعبين استثنائيين كنت بنظر إليهم كظاهرة في كرة القدم. قال أسماء كبيرة جدا زي كريستيانو رونالدو، ليونيل ميسي، رونالدينهو، تشافي، إنيستا. ختم كلامه وقال محمد صلاح في هذا المستوى ولا تجعل أحد يخدعك بغير ذلك. يا جدع ده إيريان راش قال لك صلاح ليس مجرد هداف فقط، بل هو لاعب متكامل خلانا انا وجماهير ليفربول كلنا نحبه وسنحزن بالطبع على رحيله. ده اللي قاله يورجن كلوب على ابن بلدك. قال لك بالبلدي كده في التسع سنين بتوع صلاح مع ليفربول احنا اتفرجنا على العظمه. هو بجد قال الكلمه دي. قال لك محمد صلاح في التسع سنين عمل عظمه. وقال لك على محمد صلاح خير سفير للعالم العربي والذي يجب عليهم الافتخار به لانني كذلك. يقول لك من الاخر ان صلاح فخر العرب الحقيقي. عندك مثلا واحد زي لويس دياز اللي قال لك صلاح عقليته مجنونه فانه دايما يريد الفوز بالبطولات. تقريبا نفس الكلام اللي قاله ارنولد. قال لك صلاح عنده دافع غير طبيعي في كره القدم، وكل ما يكسر رقم قياسي بيكون في رقم قياسي تاني بيطارده. ولا اليسون بيكر اللي قال لقد عانيت كثيرا في اللعب قصاد محمد صلاح عندما كنت في روما، لكنني محظوظ الآن إني شاركت نفس النجاح. أظن محمد صلاح حقق إرث كبير في كرة القدم. ولا فيرجيل فان دايك اللي قال لك صلاح ده بيجي في العمر مرة وهو لاعب استثنائي وقائد حقيقي. ولا أظن أن ليفربول سيحصل على لاعب مثل محمد صلاح قريبا. خلينا أختم بكلام العسلية تياجو الكانتارا اللي قال لك أنا جيت ليفربول وأنا في سن ال30. كنت جاي من برشلونة وبايرن ميونخ، اتعاملت مع لعيبة هي الأعظم في التاريخ تقريبا. كنت فاكر نفسي من الآخر كده خبرة وهاجي أعلم الناس في ليفربول، لكن محمد صلاح هو الشخص الوحيد اللي كنت بتعلم منه داخل وخارج الملعب. فهو دائما يجعلك متعطش للتطور. بالتأكيد هو من أفضل الزملاء التي لعبت معهم في مسيرتي. واحد لعب مع ليونيل ميسي وتشافي وإنيستا، فأنت فاهم هو بيقول إيه صح؟